السلام عليكم l'équipe، هذا انا ميسي. ميسي قال سلام. المهم انا ميسي، بطولة، مسيرة، درت لها قرة. انايا دوكا عندي مقابلة صحفية، بصح ندير لكم هذا الفيديو خفيف ظريف. انا ميسي خدمت مسيرة فنية بداتها انايا، مع دوكا قلت نزيد ندي la coupe du monde 2026، ما نروحش يديا في روحي. صح كبرنا بصح ما نروحوش هكا، باينة بلي نزيد ندير لكم la coupe du monde 2027. ديت لكم 2022، ديت لكم كلش، قلت نزيد ندي لكم. بصح كاين واحد العباد خدموا عليا غنية، قالوا لي جيب لنا ميسي وعندنا ما نديرو. هذو les Algériens يتخيلوا بزاف، طاحوا مع الارجنتين، خلاص يستحقروا هذوما. انا دوكا ما نهضرش بزاف، راك تشوف la coupe du monde كي نتلاقاو راك شوي يصفر، تسمعوا القسما تاعك طب تلقى دخل كومبيت، هو غير يصفر الماحقة النازلة، تسمع صفارة من ال centre وطلع طب غير يصفر بك، تسمعوا حفيظ الراجي تاعكم، بسم الله على تبارك الله الارجنتين. يا ودي محشيت لكم مسيرة فنية تاعي كاع، واش درت في باطل الملك، شغلنا ما شغلنا تكومباريوني بيكم. يا ودي خلاص محشيت لكم. انا دوكا ندي نقول لكم عفسه، تولوا تلعبوا من المجموعات، الماتش الاول تاعكم مع الارجنتين تلعبوا la finale directe وتخرجوا، ما تقولوش زعما فيها خير ولا مانيش عارف، ما كاش الخير. بالك بالك ندير لكم قوسطوكم بادر قادر تسمعوا هذيك تاع والهدف الاول للجزائر ضد الارجنتين تاع مقابل 87. ما عندي ما ندير لكم بكم بالغنية، جيبوا لنا ميسي او جاي ميسي، نتلاقاو في 2027. محشيت لكم، جيبوا لنا رياض، جيبوا لنا l'équipe B، l'équipe D، l'équipe C. ما كاش الماتش مشري ولا مبيوع ولا سحور، joueur مشري من الاخر. نتوما شديتو لي تاع السعودية، نسيتو كاع المسيرة تاعي، شديتو لي غير السعودية. كبرنا، دوك المسيرة تاعي نكملها فيكم ونخرج نتلاقاو.